هذا المبيض مال الوجه واللي يشد الوجه، اللي يخلي ابد وجهك ما يعفن. شركتنا تنجح الان كمية كبيرة عند محمد سالم، ودوها من كندا، يعني اجت عن طريق الفحص وعن طريق المطار ووصلت، لان قضية شرعية احنا، لان هذا الدواء يوزع بالصيدليات بالغرب، بالعراق ماكو، عنده كمية كبيرة، فاللي يريد من عندها هذا اقوى دواء بالعالم لشد البشرة ويخليها ما تعفن بعد، ما تطعج بعمرك كله.